السلام عليكم، عثمان بن داود، ممثل جزائري، هنا متواجد في jardin d'essai. Voilà، كاين واحد المعرض ما شاء الله، طير المقنين الجزائري. Alors واش نقول لك، انبهرت بهذه l'exposition تاع جمال المقنين الزين المقنين. واش جاني الحاجة اللي جاتني، يقول لك ان الله جميل ويحب الجمال. الجمال هذه في المقانن هادو، في الطيور، ما شاء الله، اللي واحد ما يشبه الاخر. وصدقوني اللي كان دوك تشوفوا كاع هذا المعرض هذا تاع الطيور زايدين هنا في الجزائر. وانا واش نقول لك، je suis très content le fait que راني نشوف المقانن هنا شابين، باش تقول لك الابداع رباني، وكما نقول لك يسر كما نقول لك الناظرين، ما شاء الله عليكم. وعلى هذا نشكر الجمعية آو، هي جمعية تربيه الطيور للجزائر العاصمه، ما شاء الله عليهم، لخاطرش ما عارف كيفاش هما ما عندهمش كيما نقول لك subvention، ماهيش مدعمه، ما عندهمش، ولكن tellement يحبوا هاد الهوية ولا هاد الطير هذا الجزائري اللي خلاو يبرعوا وينشطوا ويلحوا بلوقاتهم في الخدمة باش يجوا يعطونا هاد النبذه هذيا اللي طيور لا تشوفوا فيهم. برافو، ما شاء الله. وعلى هذا اليوم رانا 1er novembre وحتى لو قلنا غدوه، alors سارعوا باش تشوفوا هاد المنتوجات او هاد كيما نقول لك خلق الله المبدع. Voilà، alors مرحبا بكم. انا je suis très content. ماشي غير الطيور كاين، bon، enfin الطيور ماشي غير المقانن، بكل انصاف او انواع الطيور او المقانين، او كاين هنا les papagayos، كيفاش les d'autres espèces اللي franchement ما شاء الله. Merci beaucoup l'association AOA، c'est ça. بارك الله.